الوغ عندنا دوسي سميتو انونس بريس. اذا هادو لي فيشي سورس، عندنا دو زيماج، عندنا تكست، عندنا لوغو. لوغو فورما اي، لي دو زيماج عندنا في فورما جي بيج، اي تكست فورما ار تي اف. اوكي، اذا حاول يا ريمان ما تبقيش تكليكي دو فوا، على حيت لونسا في لابيرسي. هذاك الشيء علاش ديما كاين واحد لوجيسيال سميتو بريدج. هاد بريدج هذا لو رول ديالو هو انه نسيليكسيوني ليماج تعطيني اشنو هو باغي فيها، حيت سي نورمال تي كيلتير ديال ويندوز ما عندكش زعما كاين ما عرفاش لي لوجيسيال اللي ممكن تجيري بهم اي حاجه، يعني اللي فيشي ديالك كيفاش تقرايهم كيفاش. اذا هاد بريدج هذا بلا ما نكليكي دو فوا غير تنسيليكسيوني ليماج تعطيني شنو هو ليستوريك ديال هاد ليماج هادي، منين جاي السورس ديالها، ها لا طاي ديالها بالبيكسل، ها لا طاي ديال البو ديالها، شحال فيها في الريزوليسيون، يعني ريزوليسيون 150 بيكسل بار انش، على يعني الكولور ديالها ار جي بي. ار جي بي راه غير لونجلي، هي ار في بي. على اذا تعطيني لا طاي ديالها كله بلي ديتاي كامل، حتى يعني بيت ديب، يعني الديبت يعني لو نومبر يحدد 8 يعني 8 مليون دو كولور، وي 8 مليون بايت يقولوا معايا بايت. معليش، اذا ليكزارسيس غادي دار في ليسخاتور، غادي ندير واحد لا ميزون باج. بلونسي ديجا فيديو. غادي نخدمو على فورما A5. غادي نديرو يعني فلاير، نشوفو شنو هو اللي غادي نحتاجو. اجي سناء. اذا غادي نمشي لليستراتور، غادي ناخد نوفو دوكيمون. اذا بالنسبه للامبريسيون تنشوف واش كاين عندي فورما A5. ما محطوطاش عندي فورما A5 كوم فورما زعما كاين بار ديفو، مي نقدروا نديروا لا طاي ديالنا ديريكتومون. اذا لا لارجور لا هوتور، لا لارجور تندير 148,5 على 210. اذا فورما A5 فورما A5 هي 148,5 على 210. سينو هاد 148,5 غادي دير 297 ديفيزي اش قلت لكم، يعني راه فيما كاين عندكم في ليسخاتور شي لا بواط دو ديالوغ غادي دير فيها دي شيفر، راه ممكن تستعملها كوم كالكيلاتريس. يعني ديفيزي بار 2 عطاتنا 297 divisé par 281 divisé par معليش سير ديريكتومون 40 148,5. الا اذا نقدروا فون بيردي، حيت غادي يكون عندنا دوكيمون امبريمابل. كاين اللي تيدير 3، كاين اللي تيدير 5. 3 حنا لارجومون سيفيزون بالنسبه لينا. على اذا فون بيردي هذا، حيت ليماج اللي تتوشي لا زون ديال الديكوب كيخاصها تكون خارجه على الدوكيمون بواحد 3 ملم. دوكيمون خصو يكون سي ام جي ان. على اي اوكي، غتكون عندنا باج واحده مليمتر. اي اوكي. اذا هاد الدوكيمون ديالي غادي نحتاج، يعني ديما فيما تكون خدام على لا ميزون باج حاول ما امكن انك تبدا تحط الكاباري ديالك. اش تيبقى لك؟ تيبقى لك غير تانسيري، اوكي. اذا غادي نجي، المهم ماشي بحال ان ديزاين في الانسيرسيون داك الشيء، على يعني غادي نديرو الكاباري ديالنا، ولكن اشاك فوا خصك تبقى في ليسخاتور. يعني لو ماسك ديكريتاج ديال ليماج ديالنا راه تنديروها بواحد لا تكنيك اللي
شويه كومبليكي بارابور ان ديزاين. ان ديزاين تدير بلوك ديماج وتبدا تلوح لي زيماج ديالك ديريكتومون تيتانسيرا وسطو. اذا غادي ناخذ ريكتانجل. الا بغيت نكليكي ديجا عندي يعني 148.5. الا بغيتي دير بليس 6 لانه عندي 3 بليس 6 على سير نديرو 100 اولا 90. فوالا اوكي. لوتي سيليكسيون نمشي لالينمون. لالينمون كيخصها تكون اليني على بلان دو طرافاي. تتكون بارفوا بار ديفو تتكون سير ان سيليكسيون. مي عندي اوبجي واحد كنت خصني انيليه هو بوحدو يتانيلا لالينمون ديالو دار مع الدوكيمون. فوالا اي تندير سونطري اي اون. اذا هنا راه تعرف هاد الدوكيمون يعني انا خاصني نخرج الا بغيت يعني ملي تنشوف لا زون ديال التكست ديالي اذا ما كافينيش. اذا غادي نطلع بواحد 3 مليمتر اللي عندي الفوق نحيد الكونتور سي با لابيل. فوالا اذا غادي تزاد غادي يقدر يخلق لي مشكل ليماج. اذا غادي نمشي ندير موديفيكاسيون بوين دو ريفيرونس ديالي تكون بالي ترانسفورماسيون بوين دو ريفيرونس كون او وغادي نقص من لا هوتور غادي ندير 75. فوالا يا اوكي. اذا هذيك الموديفيكاسيون بوم زاد دارت من هنايا كانت 90 كانت 90 اي بوم شيفت زاد بور ريتابلير بوم زاد انيلي بوم شيفت زاد ريتابلير سينون édition annuler mise à l'échelle et rétablir هي بوم شيفت زاد بوم زاد بوم شيفت زاد. فوالا غادي نخرج عاوتاني دوك يعني بلوك اخر افيك لوتي سيليكسيون. نقدر نابوي على الت كليكي غليسي عا باش نزيد شيفت غير بوم زاد بوم يكراك نخدم على مود تراسي. فوالا ونحاول نشد لوبجي ديالي افيك الت ونحطو في لو سونتر مع التراسي اللي كاين هنا. نديرو موديفيكاسيون في لا لارجور مانيال الت ونحاول ندخل بريسك فهاد النيفو. اذا تتبان ليا مدرقه بزاف ليماج ديالي من هنايا. اذا نزيد نقص يعني الت تكاردي لو سونتر. فوالا اذا مادام عندنا سي اس 6 وعندنا سي سي 2017 سي سي 2017 ولات عندي لا غوندي ديريكتومون نقدر نديرها من هنايا. اذا الاخرين غنبقى دائما نخدم كلاسيك يعني تنجي ديريكتومون بوم يكراك. فوالا نسيليكسيوني لي دو بوم يكراك. فوالا ندير لا توش ديكولور بار ديفو باش نشوف هاد لا غوندي كيفاش تنتعاملوا معاها. كاين عندنا افي سبيسيال اغوندي افي سبيسيال اغوندي. اذا لاغوندي ديالي تنأكتيفي لا بيرسي وتنشوف شحال غادي ندير في لاغوندي. اذا 4 نديرو 5 اي اوكي. عاوتاني نخرج بلوك من هذا ديريكتومون تتمشي لميزا ليشال كليكي دو فوا. فوالا وحاول نقص مثلا واحد 50. فوالا ودير كوبي. اذا خرج ليا بلوك اخر. اذا 50 جاتني بزاف اس اونطري نديرو 65 افيك كوبي. فوالا اش تيبقى ليا ناخد لوتيل تكس. اذا ما فيها باس نافيشي لي ريغل بوم ار ونجي نحط غوبير هنايا ونحط غوبير هنايا باش يقيديوني كيفاش نتعامل مع البلوك دو تكست ديالي غادي تبازا على هاد الجوج هادو. فوالا هاد التكست هذا حيت سي سي 2017 ولا تعطي فون هذاك فو تكست ولا تعطيه بار ديفو. فوالا كانت هاد لوبيراسيون كنت تكون عندنا غير ان ديزاين حيت ان ديزاين هو اللي مكلف بالتكست مزيان. اذا هنايا ولا تعطيها لينا حتى في ليسخاتور. اذا نفورماتي التكست قبل ما نانسيري فيه التكست تنمشي لبالي تكست سينو بومتيست سينو فونيتر تنمشي للتكست ميريت مزيان لوكور بور لانستون نخليه 10
ومن بعد راه غادي ندير موديفيكاسيون، نمشي للباراغراف ندير جيستيفي فوالا اي لوتي سيليكسيون. هو هاد البلوك هذا نحاول ندير عاوتاني بلوك هناه، ولكن نحاول نخلي واحد لا مارج. اذا ما هاد لا مارج ما نحتاجها الا في هاد الكوتي هادي. اذا الت غندير كوبي لهاد البلوك هذا، الت تنكليكي غليسي، الت بوم زد تتابوي على الت على كليكي غليسي، خلي ديما واحد لا ديستانس اللي هنا مع هنا. اذا كليك دو فوا بوم ا، كليك دو فوا بوم ا، سيبريمي لوتي سيليكسيون، نموديفي. دائما في ما يكون عندك شي تكست ولا شي حاجه ما عمرك تقربوا لا زون ديال الديكوب. اذا تنحاول بعيني بريسك نخلي واحد 1 سنتيم، او نحاول نعطي الفورماطاج ديالو. يعني في التكست حنا ما عندناش تماك. اذا غومبليغ ولات عندنا، كانت عندنا هذه في ان ديزاين، على هذه كانت عندنا غير في ان ديزاين. بوم ا رجع كي خصو يكون يعني اليني من كوتي غوش، اي بليس كاركتير لو كور ديالو نعطي 7 على كارت فيزيت تقدر توصل حتى ل 5 في لادريس 5.5 راه مزيانه على حسب المعلومات اللي تتانسيريو تماك. اذا الناس اللي مولفين يديروا التكست ديما ندوز راه في الانفوغرافي راه حشومه على. اذا عندنا دي دوكيمون، شحال عندكم هنا؟ شحال هذا فيه؟ 7. راه كارت فيزيت هضرت على هذه كارت فيزيت، راه كارت فيزيت هذه 17 اونتر 10 10 دمي ماكسيموم 11 بزاف. اذا 10 حتى 10 دمي. راه ماغازين ديال بلا بلا راه موديفي التكست، كانت 11 هبطت حتى ل 10 وتتقرا. اذا دابا ها لي بلوك اللي درت، غادي نبدا نجبد لي زيماج ديالي. تنمشي للبريدج، غنبدا بليماج ديالي اللي كاينه في لاغيا بلان، تنجي حتى اللوحه ديريكتومون هنا. هاد الكروا شنو هو تتعني ليا؟ هاد الكروا هادي، هاد الكروا تتعني ليا بان راه ليماج راه غير يعني ما انكوبورياش، راه ما كايناش في الدوكيمون، راه غير لا بيرسي ديالها اللي كاين باش ما يتقالش الدوكيمون بزاف. اذا مي نبغي انكوبوريها تنمشي لباليت ليان. الا ما بيناش ليا ليان هنا تتكون مع الكالك على ما عندي حتى شي سيمبول هنا صافودير. هادي راه غير لا بيرسي اللي تنشوفوه. على الناس اللي تيكونوا خدامين على كاتالوج وفيه بزاف ديال لي زيماج او ديف على تيخدم بهاد الميثود هادي اللي غير تيخلي يعني ليماج غير لا بيرسي ديال اللحظه اللي تيسالي تيتفاليدا الماكيت ديك الساعه باش ملي تيبغي اونغوجيستري بي دي اف تي انكوربوري لي زيماج باش يمشي لعند لامبريمور. اذا هنايا ملي تنجي هنايا تنقول ليه مثلا انكوربوري ليماج، تيولي مع واحد سيمبول وما تتبقاش فيها كروا. كوم كوا دابا تقدر تانغوجيستريها في كلي يو اس بي وتمشي تحلها في دوكيمون اخر غتلقى ليماج. اما الا كانت باقا فيها كروا وهزيتيها في كلي يو اس بي وبغيتي تحلها في الاورديناتور اخر ليماج مونكي، غيبقى لك الكادر ولكن ايماج مونكي. غتلقى واحد العلامه هنايا كوم كوا راه ايماج ما لقاش السورس ديالها. اوكي. اذا هاد ليماج هادي تنديها لاغيا بلان، سوا بوطون دروات سوا اوبجي ديسبوزيسيون اغيا بلان، اوبجي ديسبوزيسيون اغيا بلان. اذا تندير ديريكتومون باليت لالينمون، تنقول لي سونطري اي اون هو. ديجا خصني نفوتها يعني لا زون ديال الديكوب، حيت هذا غير فون بيردي وهذا هو لا زون ديال الديكوب. نوار هو لا زون ديال الديكوب، الغوج هو فون بيردي. اي ايماج تتوشي دايرين فيها 3. اذا كاينين شي ناس كلاسيكيين تيديروا 5. فوالا. اذا توجور افيك لوتي سيليكسيون شيفت تنصغر بروبورسيونيل افيك شيفت على باش نحاولوا نشوفوا الماكسيموم في ليماج ديالنا. اذا غادي نمشي لالينمون ونديرها سونطري و
ندير. اذا غادي نسيليكسيوني هاد الجوج في لالينمون. فوالا تنفيكسي على هاد لوبجي تيبان ليا واضح. فوالا البلو ديالو الكونتور ديالو تيبان بلو واضح، باش من ندير سونطخي سونطخ هذا تيبقى فيكس وهذا هو اللي تيتالينيا معاه. اذا غادي نمشي للباليت لالينمون تندير سونطخ اي سونطخ ليماج اللي تتحرك. فوالا تنكليكي في لازون فيد تنسيليكسيوني ليماج، نقدر افيك التي شيفت الت تتكاردي لو سونطخ، شيفت تتخلي ليماج بروبورسيونيل، تتكبر وتصغر مي تتكاردي لو سونطخ. الا طلقت من الت تتبقى على واحد لازون اللي تتكبر عليه وتتصغر عليه. اذا ملي تزيد الت تتكاردي لينا لو سونطخ ديالنا. اذا غنسيليكسيوني هاد الجوج فوالا وغادي ندير ماسك ديكريتاج اوبجي ماسك ديكريتاج اللي هي بومسات كريي. اذا ليماج تانسيرات وسط من داك الريكتونغل. فوالا تنكليكي عاوتاني في لازون فيد تنمشي للبريدج تنجبد هاد ليماج هادي عاوتاني هي نقدر نانكوربوريها لا بواط دو ديالوغ انكوربوري ليماج. غنشد هاد دو زوبجي ونجيبهم بروميير بلان بوطون دروات ديسبوزيسيون بروميير بلان. غنسيليكسيوني هاد البلوك شيفت مع هاد البلوك فوالا كليكي على هذا باش يبقى فيكس ونمشي لالينمون سونطخ اي سونطخ كليكي سيغ لا زون فيد سيليكسيوني هادي التي شيفت صغار غير واحد شويه فوالا كليكي عليهم بجوجهم ماسك ديكريتاج. ملي تكون عندكم كلافي كبحه هكا زيد شيفت. ملي تكون عندك كلافي فيها هادو الطوال بوم 7 من الكلافي نيميريك بوم شيفت 7 تدار ليا ماسك ديكريتاج، ولكن هذاك الاغوندي ما بانش. بوم زاد كان عندي لاغوندي، اذا خاصني انكوربوري هاد ليفي اللي درت. فوالا اذا كليكي في لازون فيد سيليكسيوني 1 اي 2 نحيد لهم كونتور ونانكوربوري اوبجي. فوالا تتمشي دائما هاد اوبجي تنخدمو بها. فوالا ديكومبوزي لاسبي هذاك ليفي اللي فيها اللي هو فيلتر سبيسيال اغوندي ما غاديش بحال ملي تنشدو التكست وتنفيكتوريزيو. اذا ملي يكون عندك شي ايفي حاول ديكومبوزي باش يولي اوبجي ريال. حيت ملي غادي ندير بوم يكريك تيبان لك راه باقي كونتور باقي بوانتي. فوالا ولكن اللحظه اللي غادي ندير بوم يكريك تتبان لي هنا في لابيرسي تيبان لي لاغوندي. اذا بوم يكريك مي غادي نمشي اوبجي ديكومبوزي لاسبي تيبان لي لوبجي ولا انيكمون. اذا غادي نسيليكسيوني هادي مع هادي تندير بوم شيفت 7 غنعطيها كونتور. فوالا غنزيد في ليبيسور 5 فوالا غنعطيها فون بلون. علاش غادي نعطيها فون بلون؟ نحيدو فون بلون ناخد لوتي سيليكسيون ديراكت نكليكي سيغ لا زون فيد نسيليكسيوني ليماج. اذا شتي ليماج الكادر ديالها قداش ملي تاخد لوتي سيليكسيون تيسيليكسيونا البلوك اي ايماج. ملي تاخد لوتي سيليكسيون ديراكت عندك هنايا البلوك وعندك هنا ليماج افيك لوتي سيليكسيون ديراكت. اذا ملي غادي نسيليكسيوني ليماج ونمشي لباليت ترونسبارونس نقص من لوباسيتي نعطي مثلا 30 ولا 40 اوكي تيبان لي ليماج اللي كاينه في لاغير بلان. اذا تنضطر انني نكليكي في لازون فيد نسيليكسيوني البلوك ونعطيه فون بلان. دابا ما تيبانش ليا لاغير بلان واضح. لوتي سيليكسيون نسيليكسيوني هاد لوبجي المهم نانسيريو ليماج لهذا تا هو بريدج ناخدو الدوزيام ايماج نحطها هنا كالعاده انكوربوري باليت ليان. فوالا تيولي عندك هاد السيمبول كوم كوا راه لا اونغوجيستريتي بكلي يو اس بي راه هاد لي زيماج راه عندك في الدوكيمون غادي تهزو معاه. فوالا اذا تنجي سينو ما بغيتيش تانكوربوري هذاك الدوسي اللي عطيتك خصك ضروري تهزو كامل تانغوجيستري الفيشي وسطو وتهز معاه هذاك الدوسي. ولكن لي تيبو الا خدمتي بشي تيبو كاين في هذا الاورديناتور تمشي لاورديناتور اخر
ما كاينش شي تيبو اوتوماتيكمون ملي تحلو في اليسخاتور غادي يقول لك تيبو فلان فلان راه مونكي، غادي يقدر يقول لك واش ممكن تغومبلاسي يعني التيبو ديالك. اذا كالعاده هاد لوبجي يكون عندي بروميير بلان بوطون دروات ديسبوزيسيون بروميير بلان شيفت نسيليكسيوني مع هاد ليماج كليكي على هاد لوبجي سونتري سونتر فوالا اي بوم شيفت 7. انا تنقول بوم شيفت 7 لان عندي كلافي صغيره، لا عندكم كلافي الكبيره تدير بوم 7 اللي في الكلافي نيميريك فوالا. اذا حتى هو خصو ياخد ليبيسور، ما غاديش نتوشي لا ترونسبارونس ديالو، غنمشي نعطيه كونتور بلون افيك ايبيسور 5 فوالا. هادو بجوجهم غندير لهم اومبر بورتي بجوجهم سيليكسيونيتهم افيك لوتي سيليكسيون كليكي، تقدر تكليكي وتجليسي بور سيليكسيوني هاد دو زوبجي، ولكن هذا ما عندوش فون بلون، خاصني ضروري داك الفون بلون باش لومبر يجيني من مورا، يعني لا تنسيليكسيوني تنعطي تا هو فون بلون، نسيليكسيونيهم بجوج ونمشي افي سبيسيال اومبر بورتي افي سبيسيال. دابا هاد افي سبيسيال خدمنا باغوندي وغنخدمو دابا اومبر بورتي. اذا تنأكتيفي لا بيرسي غادي يبان لي الديغرادي ديالي، غنقص تمشي ديكالاج ديال اكس و يكغيك نعطي 1 سيغ 1 فوالا. اتينياسيون الا درتيها زيرو غيعطيك اومبر بورتي ابلا، غير تفوت هذاك الزيرو تبدا في الفيرغيل راه غادي يبدا يولي بروغريسيف. اذا ملي نجي هنايا وندير زيرو غادي يبان لك ابلا اوكي. عين فوا نجي ندير هكايا ونعطي مثلا غيولي بروغريسيف. واضح سي نور الدين؟ شوف لومبر هناه هذا تيتسمى بروغريسيف، يعني غادي فونسي غادي وتيتاستامبا. مي غادي نديرو زيرو غيولي ابلا. اذا انا خليه بروغريسيف. اذا اوكي كليكي سيغ لا زون فيد. راه نبداو في التكست، تنحاول نبعد شويه على ليماج بور موا فوالا. عندي في بريدج تكست ديالي، اذا التكست عندي فيه بزاف د الحوايج، كاين التكست اللي باغي نديرو هنا، كاين التكست اللي باغي نديرو هنا، كاين التكست اللي باغي نديرو هنا. حيت الا شديت في ان ديزاين ممكن تانسيري التكست ديريكتومون هنايا، ولكن في اليسخاتور حاجه اخرى. دابا هذا سي سي 2017 شوف كيفاش خرجوا لي في نوفو دوكيمون. اذا خصني نبدا نسيليكسيوني وناخذ هاد التكست بوحدو فوالا، ندير بوم سي ونمشي للماكيت الاخر ونجي هنايا بوم في. اذا هاد الطريقه ما تتعجبنيش، انا عاوتاني غادي نبدا نفورماتي في التكست. اذا في هاد الكا هادي غتشد هاد التكست اللي كاين عندك هنايا بوم دبليو ونمشي ديريكتومون البريدج ونكليكي عليه دو فوا اوتوماتيكمون تيتحل ليا في تكست ايديت فوالا. غنسيليكسيوني هذا بوم سي ونمشي لليسخاتور بوم تابيلاسيون بوم تابيلاسيون بوم تابيلاسيون، كاين عندكم حتى في الويندوز فوالا. نعم فوالا. اذا تنجي لهنايا تنكليكي دو فوا على البلوك ديالي في كاين تكست وندير بوم وندير بوم في، تيبقى ميم فورماتاج لي فورماتيتي تاعي صافو دير تيبو تيبقى هو لا طاي ديالو تيبقى هو. تمشي عاوتاني التكست تاني فوالا، تنسيليكسيوني تقريبا كامل بوم سي ونجي لليسخاتور كليك دو فوا بوم اي بوم في. هذا ما مفورماتيش حيت شاك فوا ما دير بوم بليس فين ما كاين اونطري فوالا شي هنا ما كاينش شي بوان وكاينه اونطري. اذا هاد المسائل ردوا لها البال. اذا بوم تنسيليكسيوني هاد دو لين الاولانيين ماشي مشكل، غادي نبدا من هنايا كليك افيك اسباس تقريبا راه عندنا غير شي زيد هنايا هادي فيها بوان يا با دو بروبليم
فوالا. اذا بوم ا غنقص، غنخليه باش نشوف الباراغراف كامل لانه تيتبان لكم هنا بليس بليس. فوالا. اذا خاصني نمشي لبوم تي ونقص نعطي 9 باش يبان لي او موان التكست كامل. فوالا. نجي هنايا اسباس اور ويب سيت نخليوها في لين بوحدو. اذا تسيليكسيوني لي التكست الاولاني، ادير تقريبا 20 ونقصو من لابروش. فوالا. لابروش هو ليسباس اونتخ لي لتر، عطيتو موان 4 ولو كور 20. دوزيام بيبات نعطيه هاد لاطاي ونعاود نزيد نموديفي، بغيتو يكون ميم تيبو مي بولد. فوالا. ونزيد في لاطاي ونزيد في لابروش. برافو. الشي الاخر نعطي 8,5 ونسيليكسيوني الاخر بيبات ونعطيه ميم لوكور اللي كاين هنايا. تيبقى لينا يعني لوغو مصيف ليليستراتور تقدر تشدو تلوحو لنا ديريكتومون، ولكن تعطي لك افيك لاباج كامله. اذا كانسل، نجي هنايا سيبريمي نحلو في ليليستراتور. فوالا. سيليكسيوني بوم سي ندوز للماكيت الاخر اي بوم في شيفت صغر. فوالا. وحطو هنايا مع الغوبير. خود لوتيل تري دير ليه واحد لين هنايا افيك شيفت، عطيه كولور فير. فوالا. تقدر تزيد في ليبيسور خليه ناخد تكس سيليكسيوني بجوجهم بوم سي ندوز ليليستراتور ناخد لوتيل تكس نكليكي كليكي اي بوم في. هذا ما درتش لي بلوك، هذا درت لي بلوك حيت ديما مو واخا يكون عندي دولي نقدر غير نكليكي، اما الا عندي باراغراف كي بحال هادي خاصك تكليكي تجليسي باش تانسيري فيها. اذا سيليكسيونيت بوم تي باراغراف هي الاولى يكون عندي ادغوات، تليفون يكون بولد، كاركتير يكون بولد. تبقى ليا لانترلين ونجي هنايا نحطهم فهاد. لا طلع بالفلاش باش تخلي واحد ليسباس اللي هو. اذا لا تاي دو دوكيمون هذا ملي تنساليو الماكيت ديالنا بهذا الشكل هذا تقدر يعني تلعب على لي كولور بيبات، تاخذ هاد الغوج اللي كاين هنايا سيليكسيوني، تاخذ بيبات تكليكي على الغوج اللي كاين هنايا لوتيل تكس سيليكسيوني، تاخذ هاد الفيغ اللي كاين هنايا لوتيل سيليكسيون سيليكسيوني ابخي تاخذ ميم فيغ سيليكسيوني الكونتور بيبات تتنقل لك الكولور من الاوبجي اللي كليكيتي عليه الاوبجي اللي سيليكسيوني. دابا هذا اوبجي سيليكسيوني ولكن في هذا الكا هذا فون وهذا كونتور. اذا باش تجبروا انه هذا الكولور يمشي لهنايا تتابوي على شيفت تقول ليه صح هذا يمشي ديريكتومون للكونتور. اوكي. اش تيبقى هاد الانترلين سيليكسيوني هاد جوج. فوالا. سوا هو بوحدو تمشي للتكست بوم تي ونقص
من الانترلين كليكي سيغ لا زون فيد. فوالا. اذا علاش؟ حيت اللوغو فيه فيغ اي روج، خصك دير واحد غابيل ما نحسوش باللوغو فيه دو كولور وهنايا ما تنحسوش به. فوالا. اذا شنو تيبقى؟ تيبقى تدير ليا تقريبا دو لونغوجيسترومون. لونغوجيسترومون الاولى تدير بوم اس، اختاريت بي دي اف، مشيت للبيرو سميتو فلاير. فوالا. المهم الريد سيدار. فوالا. اذا درت لونغوجيسترومون. لونغوجيسترومون الاولى عاديه. لونغوجيسترومون الثانيه بوغ لامبريمور، انا لي زيماج ديالي من الديبار درت ليهم انكوربوري. دابا بوم ا تنسيليكسيوني كلشي، تندير بوم شيفت او تنفيكتوريزي تو سكي تكس، ما بقاش عندي شي حاجه سميتها تكس. تندير بوم شيفت اس انغوجيستري سو، تنجي هنايا تندير مثلا تيغي دويت وتنقول ليه فيكتور. فوالا. باش لامبريمور انا تنفيريفي الفيشي ديالي هل اللي موديفيابل اللي مكتوب عليه فيكتور راه هو. مي تندير لونغوجيسترومون راه يبقى فيشي بي دي اف، غنمشي ديريكتومون لا زون ديال روبير اي فون بيردي، تنقول له عطيني تري دو كوب و ايتيليزي لي بارامتر دو فون بيردي دو دوكيمون. ديجا عاطي انا تروا في فون بيردي. فوالا. ها هي ديجا تتبان لك تروا هنا. فوالا. تندير انغوجيستري. دابا غنمشي للبريدج تنشوف البيرو نلقى دو فيشي بي دي اف. لا ها الاول، ها الثاني غادي دار لي لابيرسي. الاول تتشوف بانه راه عندك معاه واحد تخي دو كوب. فوالا. وهذا هو فون بيردي ديالي، هذا هو فون بيردي، حيت هنا خصو يقطع داك لازون، ما خصوش يبقى البلون. فوالا. هذا هو الفيشي اللي تيمشي عند لامبريمور، وهذا باقي موديفيابل، باقي فيه تكست تقدر تسيليكسيوني، تقدر تلعب به كيما بغيتي. الاخر صافي فيكتوريزي. فوالا. اي